والخاتم الأنبياء محمد المصطفى فوازي بلند صلوات اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ليش زيادة؟ هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا ما شاء الله.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. تبارك الله. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. الله أكبر. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد.
لكم دينكم ولي دين. صدق الله العلي العظيم. محمد أهل البيت فاكر محمد بلند صلوات. ما شاء الله.